كاع اللي ما ينجح لهمش ال biscuit roulé، يتشقق لهم، يتهرس، ما يترولاش، ما يجيش خفيف. كاع اسرار نجاح ال biscuit roulé بال choco وبال vanille راهم في هذا الفيديو. يجيكم خفيف كي القطن. من اليوم غادي تولوا محترفين فيه بلا ميزان، غير بالكاس. هنا عندي 5 بياض بيضات، ندير له دروك قرصة تاع الملح ونطلعه بال batteur. غير قد ما يدير هذيك الرغوه نبدا نزيد كاس الا ربع سكر بالتدريج حتى يتشكل لي المنقار. شوفوا الشكل تاع البيض كيفاش يولي. هنا تحبسوا ونروحوا نزيدوا 5 صفار بيض تاع اللي بقاو لنا من هذاك البياض، نخلطوهم غير واحد الدقيقة قد ما يدخلوا مع هذاك البياض. ونروحوا دروك الفرينة. انا دائما في الفرينة تاعي راني نستعمل فرينه النخلة، تلقوا عندهم تاع الكيلو، تاع 5 كيلو وتاع 10 كيلو. غادي ندي منها كاس الا ربع ونزيدوه على زوج ولا ثلاثة تاع الدفعات، نغربلوه ونزيدو معاه نص مغرف صغيرة خمارة الكاطو. نبغوا نطلعوا في الخليط من تحت للفوق كيما راه موري لكم الفيديو. هذه حاجة مهمة حتى تذوب كاع ديك الفرينة. هنا دروك نجيبو شوية من هذاك الخليط، نزيدو له مغرف كاكاو، ربع كاس حليب وربع كاس زيت ونخلطوهم في رحبه، نزيدوهم لهذاك الخليط ونخلطو من تحت للفوق كيما درنا للفرينه. انا درت وحده vanille وحده choco. نديروهم في بلاطو 30 على 40 سنتيمتر وندخلهم الكوشة تكون حامية على 180 درجه. نشعلوا ليهم غير من التحت، من تشوفوهم نشفوا شعلوا من الفوق، يدو غير تحميره خفيفة، ما يليقش يطولوا بزاف. نقلبوهم فوق papier واحد اخر ونعاودوا نقلبوهم على الوجه تاعهم، ندير لهم هكا خطوطه بالخدمي، ما نزيروش، غير خطوطه غير من الفوق à peine. ندير لهم sucre glace، ندوروهم هكا بالسربيته وبهذاك ال papier. درت لهم في زوج كيما نفس الطريقه. نعاودو نحلوهم. ال choco شربته بال sirop، درت له شونتي مع ال yaourt caramel خليته، وهذاك ال vanille درت له confiture تاع ال fraise. زوقتهم كيما راكم باغيين. انا درت لهم هكا la crème، الاخر درت له sucre glace ودرت له من فوق glaçage، تلقوني كاتبه لكم من تحت. بزاف بزاف يجي شباب، جربوه، على بالي غادي يعجبكم.